بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. حضرات السامعين، موضوع كلمتي اليوم حديث عن الحج. الحج لغة القصد، واصطلاحا قصد البيت الحرام لأداء أعمال مخصصة في زمن مخصوص لمن استطاع إليه سبيلا، وهو الركن الخامس من أركان الإسلام، فرضه الله على كل بالغ عاقل مستطيع. والحج المبرور هو الذي لا يخالطه اسم ولا ذنب ولا انحراف. قال الله سبحانه وتعالى: وأتموا الحج والعمرة لله. وقال تعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وقال تعالى: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. ومن أقوال المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. متفق عليه. وكذلك عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: سئل النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أي العمل أفضل؟ قال: إيمان بالله ورسوله. قيل: ثم ماذا؟ قال: الجهاد في سبيل الله. قيل: ثم ماذا؟ قال: حج مبرور. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. متفق عليه. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: يا رسول الله، نرى الجهاد أفضل العمل، أفلا نجاهد؟ قال: لكن أفضل الجهاد حج مبرور. رواه البخاري. لقد شرع الحق سبحانه وتعالى فريضة الحج لأغراض سامية عظيمة وأهداف نبيلة تجمع بين خيري الدنيا والآخرة، فهي تجمع المسلمين على اختلاف ألوانهم وتنائي ديارهم في مؤتمر أكبر، فيه يتم التعارف فتقوى الروابط، وفيه يحدث التشابر فتلتئم الصفوف وتتوحد الكلمة،
فيصبح المسلمون قوة يهابها العدو ويحترمها الصديق. والحج مناسبة عظيمة لتذكير الناس بالآخرة، حيث يقفون بين يدي الله عز وجل حفاة عراة، لا فرق بين غني ولا فقير، ولا بين أبيض وأسود، ولا فضل لعربي على عجمي إلا بالتقوى. وحول نتائج رحلة الحج وآثارها على المسلم جاءت الآيات القرآنية الكريمة تبشر بعدد من المنافع يجنيها كل من فتح الله عليه ويسر له الرحلة إلى بيته الحرام. وقدم الحق سبحانه ليشهدوا منافع لهم على بقية الأشياء. إن هذه الآيات المباركة لتثير في نفوسنا كثيرا من الشجون، ومنها واقع الفرقة والتناحر. وننقل هنا نبذة من أقوال السلف الصالح في فضيلة الحج. قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: من أتى هذا البيت لا يريد إلا إياه فطاف به طوافا خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. قال الحسن البصري رحمه الله: إن الملائكة يتلقون الحاج فيسلمون على أصحاب الجمال ويصافحون أصحاب البغال والحمير. قال أبو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه: حججنا مع عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه في أول خلافته، فدخل المسجد حتى وقف على الحجر ثم قال: إنك حجر لا تضر ولا تنفع، ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك. فقال علي كرم الله وجهه: لا تقل مثل هذا يا أمير المؤمنين، فإنه يضر وينفع بإذن الله تعالى، ولولا أنك قرأت القرآن الكريم وعلمت ما فيه ما أنكرت عليه. فقال له عمر رضي الله عنه: يا أبا الحسن، وما تأويله من كتاب الله عز وجل؟ قال: يقول الله تعالى: وإذ أخذ ربك من بني آدم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم قالوا بلى شهدنا. فلما أقروا بالعبودية كتب إقرارهم في رق، ثم دعا هذا الحجر فألقمه ذلك الرق، فهو أمين على هذا يشهد لمن وافاه يوم القيامة. قال عمر رضي الله عنه: يا أبا الحسن، لقد جعل الله بين ظهرانيكم من العلم غير قليل. حكي أن جميلة الموصلية بنت ناصر الدولة حجت سنة 86 و300 للهجرة، وقد سقت أهل الموسم كلهم السبيق بالتبرد والثلج، واستصحبت البقول المزروعة في المراكن على الجمال، وأعدت 500 راحلة للمنقطعين، ونصرت على الكعبة 10,000 دينار، وأعتقد 300 عبد و200 جارية، وأغنت الفقراء والمجاهدين. كذلك حج
عبد الله بن جعفر رضي الله عنه ومعه 30 راحلة، وهو يمشي على رجليه حتى وقف بعرفات، فأعتق 30 مملوكا وحملهم على 30 راحلة وأمرهم ب30,000 وقال لهم: أعتقهم لله تعالى لعله يعتقني من النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.